أما بالنسبة للواقع فإنه لا يصح من الناحية التاريخية، غير صحيح، لأنه لم يثبت أن ولادة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كانت في اليوم 12 من ربيع الأول، بل الثابت حسب العملية الحسابية الفلكية أنه كان في اليوم 9 من شهر ربيع الأول وليس في اليوم 12، وحينئذ يبطل الاحتفال بهذا اليوم من الناحية التاريخية. ثم نقول إذا ثبت اليوم الذي ولد فيه فهل لنا فائدة من ولادته قبل أن يكون رسولا يهدي الناس إلى الحق؟ أجيب لا. ولهذا قال الله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا، ما قال إذ ولد فيهم رسول، قال إذ بعث. فالنعمة إنما هي في الحقيقة ببعث الرسول عليه الصلاة والسلام لا بولدته، فلم يكن نبيا ولا رسولا إلا بعد بعثته صلى الله عليه وسلم، أما قبل ذلك فليس نبيا ولا رسولا. فالاحتفال لو قدر أن هناك احتفالا لكان الاحتفال ببعثته لا بمولده. ومن المعلوم أن أول ما نزل عليه القرآن نزل في شهر رمضان لا في شهر ربيع.